السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة لكشف حقائق، قناة لجلب اخبار صحيحه، اخبار اللي شنا بعض الناس يدوخوا منها ما يامنوهاش، بعد تولي صح، بعد يشوفوها باللي تولي صح. ناس هذو اللي دعاو يقول لك حب الوطن، حب الوطن وحب منا ومنا، كتلونا بهذه الكلمة وهما صابوها كما نقولوا حنايا نكواره، بدينا معاهم حب الوطن حب الوطن حب الوطن حب الوطن، كتلونا بحب الوطن. mais ترقب عليه تصيبه ثاقب الجبال ورايح، ثاقب الجبال تاع جرجوره ورايح، كان لا حب الوطن لا والو، يقصروا علينا تاع حب الوطن. شنا شاده حب الوطن، راه مشيط، راه مدقدق في ديراسيو، حب الوطن راه مدقدق في ديراسيو، حب الوطن دقدق l'équipe nationale، حب الوطن بسببه ما تاهلناش Coupe du monde. هذو حب الوطن، هذو هو الحب، حب دقداق الوطن، دقداق تاع الوطن، حب يدقدق الوطن. وكي نهضروا عليهم يزعفوا، كاين اللي يزعفوا، كاين اللي يعايرونا، وكاين حنا ما نحبسوش عليهم. كاين اللي يقول لي راك مكثر، راك دير لي فيديو، وندير الصباح وحشية. خاطش علاه هادو نفكركم كانوا يديروا حساب بالمكشوف، ويديروا ضربه حره، ويديروا تاع 18 تاع في ال carré 18، ويديروا كل يوم مرسلات المغرب في النهار، كل يوم في الشروق يوميا يديروها 3 ويعاودوها في الليل، ويعاودوها غدوه ان شاء الله على 10. يوعوا في الشعب باللي هذا الفريق وطني، فريق اوروبي. هاد الناس هادو سيمانه كاملة وما يدقدقوا، 5 سنين ما كرهوش، 5 سنين ما كرهوش. حنا اليوم نطلبوا من الشعب الجزائري الحملة اللي رانا دايرينها، حمله بالنسبة لهم خطيرة، بالنسبة لهم يخافوا، خايفين منها. حنا لازم تعاونونا نتوما، رانا نهضروا كما قال لي واحد من البشار، قال لي ربي راه داير لكم همزه وصل. الحمد لله يا ربي الناس يشهدوا علينا كيما هكا. حنا نتوما فانك تعاونونا، نتوما حاجة برك ديروها، اتحادية خليها تصدي، اتحادية تزتشي، خاطش هذه تاع خليها تصدي عندها كيما صدى كبير، خليها تصدي عندها صدى كبير. ساعفونا برحمة الوالدين، خليها تصدي. وشتو الاعلام هدر عليها، هضروا عليها في الكلاب تاع الخليج، وصلت للدولة، هماله توصل للدولة. ساعفونا شنو نقول لكم، ساعفونا شنو نقول، ساعفونا غير بهذه، من ما تزيدوش تامنونا وما تزيدوش تساعفونا. هيا الا بغيتو راكم باغيين من بعد نولوا، الا كنتم باغيين 2018 2020 2022 2021، الى ربي طول الاعمار، الى ربي طولنا الاعمار نشوفوا الجزائر شابه، نشوفوا الجزائر شابه. بصح الا كنتم باغيين تقعد كيما هكا، مدرب مستوى با، مستوى تا، مستوى خ، l'alphabet كاع الحروف رانا جايبينهم وما جبناش مدرب ماجر، ماشي طايقين يحبسوه. نتوما فانك تتحاسبوا، خاطر على راكم هنا في الجزائر، وانتوما فانك اللي في الغربة وتقولوا حنا فانك وطنيين، فانك تتحاسبوا. لازم كل واحد، هذه اقل ايمان، هذه حاجة اقل ايمان، لازم توقفوا معنا. هذه حاجة اقل ايمان، هذه حاجة ما كان والو. اقل قال لك تبدلها بنظره، تبدلها بدعاء، تبدلها اقل ايمان، هذه حاجة ما كان والو. كل واحد يدير. ام عاجبني الناس اللي دايرينها، واحد عجبني واحد مصور تاع خليها تصدي، اتحاد تصدي، داير كلب تاعه، حاشاكم حاشا متسمين، داير الكلب تاعو حداه. بزاف الناس، واحد في امريكا، والناس هي نايضه، عاونونا. كاين الناس اللي داك لها قلبها هاي نايضه. كاين واحد من امريكان خونا فاني، خونا كسمو تاعنا عماد فانيك، واحد فانيك في فرنسا، ذاك اللي داير اللحية هذاك بدا راه بادي جديد معنا في اليوتيوب، راه بادي جديد فانيك، راح لي اسمه، راح لي اسمه والله لا راح لي، داير التصويره في الاخرى تاعه، والله لا راح لي اسمه، داير اللحية هو راه يهدر، عجبني الله يبارك والله العظيم. كاين ابناء الجزائر، كاين والله العظيم يعجبك اللي يعرف، سبحان الله يضرب في الصميم. راه عاجبني فانيك، ربي يطول في عمره خونا. الناس في الامريكان والله العظيم، لا الناس لهنا في الجزائر فاني، كاين هنا في الجزائر فانيك ناس راهم مقلعين فانيك مليحه. لازم نامنوا برواحنا، ما نحقروش بعضنا بعض. لا نحقروا بعضنا بعض. علاش تتسيب واحد كي تسيب يوتيوبر يبدا يقول لك حنا ما نشكموش الروروه؟ حنا من حنا يا الحمد لله يا ربي، انا يا كيما يقول لك معليش نشكم الروروه، بصح شكمت الروروه، بصح ما مشيتش ما شكمتش، ما وليتش نقول زاتشي مليح خلوه ولا زاتشي مليح وروروه دار سلبيات. اعطونا السلبيات تاع روروه. راجل دايك زوج خطرات coupe du monde، راجل كمشي هو انت ما تبانش في اليوتيوب. انا واحد ما نكذبش عليكم، انا بالكم شي روروه انا ما نبانش في اليوتيوب، ما نهدرش في اليوتيوب. علاه نهدر؟ وهذا هذا الصح، انا نقول لكم الصح سبحان الله. بصح ماشي ناس براوراوا ولاو يهضروا براوراوا، داروا قنوات براوراوا، داروا ولاو يهضروا في اليوتيوب، بعد تلاقي ما هكا. حنا ما عندنا والو مع راوراوا، حنا ماشي شكامه تاع راوراوا يا ودي. حنايا نقول لكم شكامه تاع راوراوا، حنا نقول لكم باللي نوقفوا مع شخصية وطنية. كنت تشوفوا في الخليج كيفاش يهضروا، كنت تشوفوا في الخليج كيفاش يهضروا معاه، راسك يحبس. يا حاج يا حاج يا حاج يا حاج، يا داهية يا داهية. بصاروا الان متمنين يجيبوا راوراوا. المراة اللي راهي تتوحم يديروا لها التصويره تاع راوراوا في مصر باش تجيب واحد كيما راوراوا. وانتم هنا ولاد الجزائر لا احنا ماشي كما عادي. انت شكون كاع؟ نتوما كاع شكون كاع؟ راجل على بالكم باللي 13 عام ولد ولده شافو، تا ولات عنده 3 سنين باش شاف ولد ولده، باش شافه باش لعب مع ولد ولده 3 سنين، باش لعب مع ولد ولده. يعني الشيطان راكم كبار، واحد يعرف واش يهدر، ماشي واحد يسيب واحد نقولوا تحيا راوراوا. شكام تاع راوراوا. وين تغيظك ناس تاع يوتيوب، صحابك حبابك يهضروا يبغوا يدوروا عليك. علاه؟ غادي يكون راجل. انا تحيا راوراوا وانا مع راوراوا. راوراوا لازم يولي الاتحاد، رغم ان راوراوا ما يجيش يخدم مع هذا الوقت، هذا الوقت هذا المكهرب اللي رانا فيه، وقت مكهرب. بصح شايله ود الجزائر يجي يعاون الجزائر، يعاون الجزائر خاطر ود الجزائر. الوطني هذا هو انسان وطني. ها الوطنية كي دايرة، الوطنية mais الجزائر mais بلادك تعيط عليك، ما يعيطوش عليك اشخاص، بلادك تعيط عليك. ما يدومونديش ال poste، هو عرض، نعطيها لكم. عرضوا عليه وزير ما بغاش وزير، قال لهم لا ماشي الوقت تاع نخدم معاكم وزير. واحد يكون راجل، واحد يكون راجل. على ذيك حنايا هاد الناس الحاج مطلب شعبي، مطلب وطني، باش نتكلموا ونعاودوا نولوا مطلب شعبي. عودة الحاج محمد راوراوا للرياضة الجزائرية، ما نقولش الاتحادية، الرياضة الجزائرية. خاطر الحاج ما كاش يجيري في كرة القدم فقط. الناس اللي مغالطين اللي يقول لك باللي الحاج تهلا غير في الفريق الوطني الاول ونسى البطولة الجزائرية. الحاج كان يجيري في الرياضة الجزائرية الفردية والجماعيه. باش نقول لكم هذه، باش نعطيكم والله العظيم، والله العظيم راني نقول لكم في هذه صح باش تعرفوها. هذه ماشي راني نهضر فيها مرة، بصح غادي يجي النهار. déjà في النهار شتهم واحد الحصة داروا بدا يقلعوا في الانجازات تاع الحاج محمد راوراوا. ما تربحوش العيب، ما تبقاوش تربحوا العيب. راني الناس تاع اليوتيوب اللي يتكلموا يقول لك الحاج عنده سلبيات، الحاج ما عندوش سلبيات. الحاج ناس داروا له سلبيات، ناس l'entourage، ماشي l'entourage اللي كان معاه، l'entourage اللي كان ضده، منهم هذا ماجر زطشي بالشيخ بوعنيكا، ناس هذا حداد، هذو اللي كانوا ضده هما اللي داروا له سلبيات. الحاج ما دار سلبيات. باش نعطيو كلمة، باش نكونوا رجال، لازم واحد راسو، ماشي يجي غريان يدورك، راك كبير، ما تجي تخليش الدراري يدوروا. هذه الاولى وهذه التالية، ما نزيدوش نهضروا، كل واحد يقضى بحده. خاطر لو ولينا نهضروا ما غاديش تحبس. حنا هضرنا mais كاع الناس كان ضد الحاج. وانا هدرت وحدي والحمد لله يا ربي. الا كثروا نحبس.